بتعرفوا خلوني امن على كم شو ثاني، على كم شوفان. وين شو اسمه خط الشوفان هذا؟ شو هذا؟ بشو هذا؟ بدون سكر، حليب. بشو حليب هذا؟ فيه؟ لا ما بدي حليب. بدك تاخذ هذا. ايه ايوه هذا، خذي لي اثنين. ايه شكلي لي، ايوه خذي لي من هذا بروتين هذول. شو اسمه؟ خبز عالي، خبز عالي البروتين. ايوه يعني انا مش غذائي. تعالوا لنشوف نانوش هلا ما خبرتني شو هي الطبخه، معكم خبر؟ انه هون هاتوا لناخذ لنا 10 ربطه. لك معطل، لك ماني قدران انزل، الله يخرب بيت ساعدوني. لك معطل شوي، معطل. كم 10 ربطه بدك؟ ها؟ شو بدك؟ اخذت اسمر؟ لا ما اخذت اسمر. هدول كفوا؟ ما بعرف صاروا شي 5 6 يمكن. بدك شي من هون صمون للاولاد؟ المدرسة والحضانة. خبز برجر؟ ايه كمان بطلب عندهم بيتزا. okay. انا على طول ما بلاقي عندهم الهي. شو هي؟ شو هي الهي؟ تبع الوزن ما في، طلع وحده بس. إيه منيح لقيتي وحده. بجوز الصبح بياخذوها على المدرسة هدول. فوق يمكن فيه، شوفي. والله. هدول هن. ايه هدول اصغر للحضانه هيك، ما هدول كبار بلاهم. لا وينها؟ ها؟ إيه خلص خذي له. حجمه لانه اللي عندي هنا هذا عشان الحجم هي. اخذ بعد ولا خلص؟ okay تعي بس خبريني شو الطبخه، بوس ايدك. بدها بتجي لهون وبتقرر شو هي الطبخه. تعي تعي خليك خليك. والله ال generic هذا، هذا هذا شو هذا؟ بلوري؟ لحظة، ايه هذا البلوري والله. اختي خشت خشت موسم الخشت خشت. ها هذا البلوري صح؟ بتوقع هذا هو. ايه ها ما بعرف. هلا عندك ها؟ لا هذا generic، بس هذا البلوري على ما اعتقد. ها خليني ونزل كرز يا عيني، بدنا وشنا، لو في وشنا عملنا لحمه بكرز ما بالهاي. صدقت بعرف. لا ما بحسن. لك هذا هو، لك هذا هو. انت بالحمام ما بحسن اكل لك طويل. ورجيني هاي. هذا لا عم يبعثوا لي منه. بس هذا حامض كثير. شو هذاك الاول؟ من نظرتي ما بتخيب. والله اثنيناتهم حامضين، بس هذا البلوري، هذا البلوري مو؟ هذا خضار وغير. ايه ايه هذا شغل وين؟ على فكرة كلهم ايراني. والله حبيبتي اثنيناتهم حامضين، يعني مو شرط تاكل هذا. ما بعرف بدك اياه. هذاك مرتب. لتحت؟ اي والله حامض. بدي اخذ لتحت؟ ها؟ ولا من فوق؟ والكرزات شغل وين كان؟ وين؟ بس الكرز كرزات لسه صغار. ما؟ الكرز نازل جديد. ايه طلع الخوخ، هذا مو خوخ؟ بلا. بس نشوف حسب شو صار فيكم عند الصبح؟ عن جد. حصرم ولا عنب؟ حصرم؟ لا ما أنا حصرم. مو حصرم، عنب بس صغير. عم بقول ما الباكستانية ما تنزل؟ بدنا نعمل منها. ما في، لا عم تنزل مصرية، في مصرية كمان حلوة. ها عم اكلنا له المحل الجمعة. ريشو اكل، بس قولي لي شو الطبخة. بدي اسمع اول شغله بدي بطاطا لبنانية، بدي باذنجان، بدي فروج، وبدي بندورة مقلوبة. ايه البنجان مبين مرتب يا نانوش، والله غير شكل. اعطيني اعطيني كيس لك، هاتي هدول بنجانات مبينين مرتب. انا على بالي شيء كثير بالرز، عرفت؟ فلهيك اخترت المقلوبة. ما بفهمكم انتم، هلا بتقليهم بالزيت ولا ما فيني؟ لا حبيبي هلا بنقعهم بمي وملح وحركات وهيك وما. لا لا حبيبي بدي اشرب زيت والله، اذا بدنا سخان. شو قلت؟ سخان مش بعرف شو؟ ما بعرف. يا الله شو عملتي؟ ريتشو فظيع. لك اخذ ثلاث علب جرنك، والله العالم تشوف شو طلعوا فيه قصص حوامل هدول تبع الجرنك. بس تطلع مرمرة هي الطرية. الطرية يا عيني عليك. بس ضروري ناخذ منها للقلي لك. بس تاخذنا كرتون. لا شد كرتون تيجي 25. كم وزن هذا كرتون؟ ها؟ لا كثير ريتشو. ما بدك كرتون؟ شو بدي فيها كلها؟ خذ نقي شو بدك. الضلع على قليل وبطاطا. لا لا. انا هيك بالعادة بجيب تقريبا عم ياكلوا بطاطا. حبيبي 10 كيلو okay، بس 17 ايش في؟ يشكر حياة الجيش اكثر من البطاطا بس. والله الاولاد اذا كل يوم بقلي لهم بطاطا ما عندهم مشكلة، بس انه لا والله خلص. غير شكل بس ها. ايه. طلعي طلعي طلعي. شغل 10 كيلو منيح او 5 كيلو. شراء هيك ميت صفرة. تعلم تعلم انه بالريش بالبطاطا. القلي بتكون صفرة من جوا. شفتوا كيف انا على القلي بتطلع مقرمش القرمش. علمني عليها. حبيبي خدها وسط، لا كثير كبيرة ويعني شو شايفتيني عم باخذ اضربك فيها براسي. شو شايفتيني عم باخذ؟ ايش بك حبيبي؟ حبيبي الحياة، بدي اطبخ لك اليوم، ما بدك تاكل؟ امبارح كان عندي وجبة مفتوحة. اكيد ما رح تاكل؟ no. من هون لهون؟ no. على اول ما دخلنا قال له ما بدك تاخذ لحمه، قال له بدي اشوف مرتي اذا بتطبخ. دوباره عارفه ما انا بدي اشوف. والله حبيبي مقلوبة طيبة وانا مشتهيه على شيء بالرز، عرفت؟ صرنا زمان ما اكلناها. ناخذ فخاد، اعطيني 3 كيلو فخاد. ها؟ اهلا اهلا صديقي. هذا شو؟ كامل، فخد كامل بدي. ايه 3 كيلو. 3 كيلو انا اريد. okay. هذا ال1 كيلو؟ okay، اعطيني بعد 3 كيلو بكفوا؟ كافي 3 كيلو. بدك شيء غيره من هون؟ غلفهم. اهلا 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 صديقي. والله صرنا زمان بالسودات ها؟ ايه مهمة جدا السوداء، كويسة. بعدين صحيح انا اليوم نزفت، شكتني الوردة. نزل دمي. لازمنا خروف ندخل على البيت. شو خروف؟ بسم الله عليك. بقرة شغلة، انا ما عم بتجرأ اجيب البقرة يا جماعة، اقسم بالله. خايف ننوش تنهي علي وعليها. إيه نقي لشوف. يلا بتنقي ننوش بايدها، ما عندهم اكياس هون. خدي حبيبي، هلا هي بدها تنقي الفليفلة. عم تتعلم، عم تتعلم ننوش. ثواني. ها؟ شو؟ الضوء الاصفر يعني عم ضوء الاصفر من جوا. ايه لازم لون ابيض، بيعطي هيك الوان. اخذتيها صفرة على فكرة. والله ليك صفرة. هي بالعملية ما عم بشوف. ايه؟ مشان شو؟ ايه؟ هي صفرة هي بالعملية. ليكن قدامك الاخضر. صغيرة طيبة. أنا بحب تكون رقية، ما بحب تكون. ايه هي شو هي قدامك؟ لو صغيرة هاتيها. تكون فيها لدعة حدودية. اجباري هلا بده يكون في لدعة. في منهم بيطلع فيهم لدعة حسب ما تكون شربانة، لأن المي وقت تكون مزروعة شربانة مي مزبوط، هي نوع الفليفلة ما بتجي حتى إذا ما أخذ مي. حاج للحشي مو مرطي. لا مو طبخنا. وعملتي عملية ما بقى لحقت العملية وروحت لي الوجبة المفتوحة. ما خلصناه؟ وجيب لي ذرة. ليش موطي صوتك كأنه عم نسرق، كأنه بدنا نسرق ونهرب؟ موز وشو؟ موز وذرة. جيني في عرانيس جداد. ايوه. ها؟ المحشي، المحشي اللي نسفته. نسفته. ايه الذهب هدول مثلا هدول للشوي غير شكل، مو ابو عيش. سلم الايدين يا عمري. عرانيس يا عمري انا. تعال حتى ناخذ هدول بصلات للشوي غير شكل عن جد. شايف؟ لان احنا بنجيب هدول بنلاقي هذا الحجم او اكبر شوي وبنقصهم كالعادة. خلينا ناخذ بصل لازمني. طلع شو حاسه؟ حسيت ريتش. لا حبيبي التعضيل يا عمري التعضيل. طيب حبيبي مش قادرة اجيب كيس. هاتيهم هاتيهم. ذهب ذهب. هاتيه. انا ما بلاقي وقت اللي بكون عندي شوي. اخر كيس كمان، لا تزعل. شو لما بيكون عندك شوي؟ ليكون ناوي على الشوي مالي خبر. وقت بيكون عندي ما رح شوي ما بلاقي من هدول بصلات. ايه كنت عم اقول لهم ذهب ذهب. ايوه وخد وسط لانه بيلزمني للطبخ وهيك. اخذت لك كيس لحالك. طيب ماشي. اخذت موز؟ لا كنا عم ناخذ على 10 ايدينك يا حبيبي، 10 ايدينك. يا عمري. طولي بالك. ما كان كم وحدة على الوش ليكن تحت شوفن. تعي ليه؟ لا مالي. بيتشو بخانق الخضرة بخانق. كم وحدة على الوش. ايه. ميرو وسنو دحين عم ياكلوا نص موزة ولا عم تقسموها نصين؟ عم نص نصين، يا عم ياكلوا وحدة كاملة. نص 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 الله يخليك. قصدي انه كيلو يعني، مو انه نص، انه نص كيلو لا. هلا بنوصل على البيت بصير اصفر. والله. ايوه اسمه يا بدك تسحبها من تحت. ايوه. نصها قليل. اذا عملنا البيت مشوي قلت له ها هلا هدول والله ما حبيبي ما عم ياخذ لا على مدرسه ولا على حضانة. ما بيعملوا لي كوكتيل بس شوربة. لا هذا كثير. لا ما كثير. والله كثير، والله العظيم عم يخرب. عم يخرب. انا بس افهم الزلمة ليش. 12 موزة يا حبيبي، 12. والله عم يخرب. بدك 12 موزة. خذها. واذا سودوا برقبتك ما دخلني انا. والله ما عم ياكلوا الاولاد بالهين. لك الاولاد ما عم ياكلوا بالهين، عم بجبرهم جبر. كوكتيل كوكتيل كوكتيل، خلينا نتغذى. نتغذى؟ بابا كريم. لا في بكري هون. خلص انا ما بعرف ايش بنزل مع ريتشو على السوق، بيدوب لي قلبي. بقى له 5 ايام الشغلة، انا بعرف ايش انا عم ياكلوا، لا بياخذ الشغلة اكثر لك يا ابني حي. يلا حبيبتي يلا بس خلصنا، ما بدي شيء من اللحمة. ليش عم تعمل برد؟